السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في هذا الكوان وفيديو جديد. هذا الفيديو هذا ما غاديش يكون فيه intro وقصة وتخيل معايا وكذا. هذا الفيديو اصلا راه ما مكتوبش الدراري باش تعرفوا. في هذا الفيديو جيت غنقول الراي ديالي على ال track ديال مسلم خمري اللي لاحو بطبيعة الحال هذه شي 4 ايام من دابا. والحاجة الوحيدة اللي خلاتني ندير هذا الفيديو هذا هو انني شفت واحد الانقسام في الاراء، فهمتيني؟ شي كيقول بلي ال track هذا ناضي، شي كيقول لك لا راه كيريمي بالريمات ديال الابتدائي والريمات ديالو متوقعين وكذا وهادي. وعاوتاني كيدويو على داك لي شهر اللي كان داروا في الكليب ديال ديك الشركة ديال دوك المشروبات اللي على بالي وبالكم. انا صراحة من الناس اللي تصدموا صراحة فاش شفت هذاك الشيء. صراحة ما توقعتهاش من rappeur بحال مسلم اللي غير الاسم ديالو راه كيدوي عليه مسلم اخويا. ولكن الصاد التركيز ديالنا في هذا الفيديو هذا غادي يكون ما امكن على سميتو اللي اثار الجدل، اللي هو الكتابة ديالو في ال track وكذا واللعيبات. فقبل ما يبدا الفيديو، الا كنتي من les fans ديال مسلم ما تنساش تبينها لينا في les commentaires وتكبر ب l'artiste ديالك في les commentaires، وما تنساش تخبط معاك واحد ال like وتابونا في la chaîne والدوزين ديال انستغرام، حيت كندير شي حوايج ما كنديرهمش في يوتيوب، بحال انه كندوي مع les fans ديالي وكذا وكناخذ منهم افكار الفيديوهات وهادي، ومتتبعاتي الجميلات كنعاملهم معاملة خاصه. المهم الدراري نبداو الفيديو بدا على بركة الله. المهم الدراري باش نبداو هذا الفيديو هذا غندويو اول حاجة غندويو على ال rhyming والكتابة في ال track ديال خمري ديال مسلم. غندويو من جوج ديال المناظر اولا المنظورات اولا المهم مناظر. المنظور الاول ديال ال public اللي كيقول هاد الهضرة هادي، كيقول بانه لا مسلم طيح ال niveau، مسلم مسلم. وغندويو على المنظور الفني. غنبداو بالمنظور الفني. اييه الصراحة المنظور الفني كيقول بانه ما يمكنش rappeur بال niveau ديال مسلم انه يحط لينا تراكات بحال هكا، يحط لينا rhyme scheme بحال هكا، الساط رخيصة وسهلة وكذا وهادي. صراحة تقال ما مسلم اللي عنده ما عرفت شحال كدا و20 عام ديال ال carrière ما جاتش يحط لينا projet بحال هكا فيه كتابه ديال واحد يلاه كيبدا يكتب قصائد الشعرية ديال الثالث. ومن ناحية ديال ال public الصات، من المنظور ديال ال public كيقولوا بانه لا كدا بلا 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 وهادي، ومسلم طيح ال niveau، مسلم راه خصو يتعلم يكتب ومسلم وكذا. هاد الناس اللي كيقولوا هاد الهضرة هادي راه يا اما ما كيحملوش مسلم، يا اما ما كيحملوش مسلم، او يا اما ما سمعوش مسلم ديال شحال هادي، يا اما ما كانوش كيسمعوا مسلم يلا بداو كيكتشفوا. حيت الصاد مسلم راه من نهار بدا هو كيكتب هكا وهكا باش دخل لينا الراب للديور الدراري. راه من نهار بدا هو اصلا فمو قالها، قال بانه انا كنحاول ما امكن نبسط الهضرة ديالي باش كلشي يفهم، حيتاش ماشي من العادة ديالو يدير ego trip. يا هاد الناس ماشي من العادة ديالو يدير ego trip ويقول لك انا اللي كاين، انا اللي داير، انا اللي هو. من العادة ديالو انه كيعالج مواضيع، من نهار بدا الى يومنا هذا هو كيعالج مواضيع. وباش يعالج مواضيع وكلشي يسمع وكلشي يفهم بطبيعة الحال خصو واحد rhyme scheme اللي تكون فهمتي، تكون ساهله وكتابه ساهله وميتافورات ساهلين وكلشي ساهل باش كلشي يسمع وكلشي يفهم. وفي الراب الشمالي راه داير هكا السط. وتقول لي دابا انت، تقول لي دابا الراب الشمالي ما دايرش هكا، تقول لي دابا الناس ديال الشمال ما كيسمعوش للراب داير هكا. الناس ديال الشمال هادشي اللي كيعجبهم وهادشي اللي كيبغيو داكشي يكون بسيط على قد الحال. داكشي علاش الا سمعتي شي شمالي كيقول لك الا سمعتي شي شمالي كيدوي على track ديال خمري غادي يقول وا ناضيك هادي مسلم ناضي مقوي. ما حدك كتهبط لكازا بحال هكا لتحت كتبدا تقول لا الكتابة ديال 2006، الراب ديال 2002 وما عرفت شنو هو. وهو اصلا الراب الشمالي والناس ديال الشمال هادشي علاش كيسمعوا، هادشي كيعجبهم وكيبان ليهم بلي راه كافي. ومسلم من ناحية اخرى مسلم كيكتب هكا. ايه من المنظور الفني ما خصش rappeur بحال مسلم انه يعطينا كتابه بحال هكا، ولكن مسلم راه استثناء، حيتاش هو من نهار بدا وهو داير هكا، من نهار بدا هذا توجه ديالو، توجه فني وهو حر فيه. هو راه يقدر يكتب ميتافورات وديك الكتابة ديال pose وما عرفت شنو هو راه يقدر يديرها، راه ماشي ما يقدرش يديرها. راه rappeur تبارك الله 20 عام وكذا، راه ماشي ما غاديش يحير في جوج ريمات الا يزديهم لك، اولا شي métaphore اولا شي multisyllabe اولا داكشي كامل راه هو كيعرفو. غير هو راكم عارفين الدراري، هو التوجه الفني الكتابي ديالو داير هكاك. كيما دون بيك التوجه ديالو داير هكا، وديزي دروس داير هكا، راه تا هو عنده توجه فني ديالو. هكا غنكونوا فنينا ديك الهضرة ديال لا ما خصوش يدير لينا track بحال هكا. حتى دوك les fans اللي هاجموه راه يا اما ما كيسمعوش المسلم اللي قديم، او يا اما ما كيحملوش مسلم، واحد من جوج، او يا اما غير سمعتها هو شي هضره في شي قنت وجاي كيقولها. المهم الدراري، قلنا هدوينا بزاف على هاد القضية ديال الكتابة ديال مسلم. غندوزو للحاجة الاخرى اللي ماركات الناس بزاف، اللي هي الاشهار ديال ديك الشركة ديال المشروبات اللي على بالي وبالكم. الناس كيقولوا لا مسلم قلب الفيستا ولا كيدير اشهار للشراب وكذا وما عرفت شنو هو، ما فهمتش. وسط الا غير زوميتي على ديك القرعه، غير الا زوميتي على ديك القرعة غنبدا نغوت هنا. الا زوميتي على ديك القرعة يا ولد الناس غتبان لك حلال حلال تما. اذا راه باينة بلي راه ماشي مشروب كحولي، غير القرعة دايرة هكاك، وغا القرعة دايرة هكاك بنادم، راه غا القرعة اللي دايرة هكاك. هذاك مشروب ديال العنب مغربي، شركة مغربية وما عرفت شنو هو وكذا، وبدا دير اشهار دوات مع مسلم، دار لهم اشهار في كليب ساهله وما كاين حتى شي عيب، ما كاين حتى شي حاجة اللي خارجه على الدين ولا على المنطقة ولا على الاخلاق ولا مشروب حلال. غير هو انت دماغك موسخ، بانت لك القرعة في شكل وانت تقول الخمر ومسلم يشرب الخمر ومسلم. لا لا، ما كاين لا خمر لا والو. وايلي مسلم اللي احنا ملي بداو هو كيحذر من الخمر وكيحذر من المخدرات فسميتو، وكيحذر من البلية وكيحذر من سميتو، غيجي يدير اشهار لسميتو فسميتو. وايلي واش تم مريض؟ نوض نوض تقعد عليا، نوض في حالتك. مسلم مقود سالينا.